السلام عليكم. نتمنى نكونوا يعني نتمنى انه تكونوا فاهمين ليكزرسيس الاول وليكزرسيس الثاني من ليكزامان ديشونتيوناج اي استيماسيون يعني لا كوريكسيون. دابا غنبداو ليكزرسيس 3. دونك بور ليكزرسيس 3 شنو كيقول لينا؟ une compagnie de transport routier. Par exemple, نعطيكم مثال ديال كرامة مثلا c'est une compagnie de transport routier a mené une étude statistique sur le remplissage de ces bus. يعني غيديروا الدراسه يشوفوا واش لي بيس مثلا نعطيكم مثال لي بيس اللي كيجيو المغيله. دونك لي بيس اللي كيجيو المغيله غيشوفوا هما واش كيجيو عامرين ولا كيجيو خاويين. ليتيد مونتر كون موين يعني كوم موين يعني على المتوسط لو نومبر دو باساجير كي افيكتي لا فواياج بارابور او بي. هاد الجمله مهمه. يعني لو موين ديال لي نومبر يعني الموين ديال لي باساجير يعني ديال لي بيرسون كي افيكتي لو فواياج بارابور او نومبر دو بيي ريزيرفي. يعني مثلا علاش ايتي 75%. غنشرحوا شنو هي 75%. 75% سيتادير كو خمسة او موين 75 بيرسون كيمشيو في البيس ياك الا تقطعات 100 بيه صافي. دونك هنا شنو غنسنتجو سي كو ملي كتكون عندي ملي كنقطعو 100 بيه يعني لا موين ديال لي بيرسون اللي كيمشيو هما 5. سيتادير كو ام ولا اكس بار نسميوها اكس بار سي ام ولا ام نسميوها ام هي حيت هنا ان بون اكس بار ان بون استيماتور دو ام تيكالا 75 صافي. نسميوها اكس بار اللي بغيتو خليوها اكس بار. من بعد غنشوفو قال لك نكملو افيك ان كارتيب دو 5% سيتادير بالنسبه ل 100 بيه لي كارتيب هي 5. دونك هنا لي كارتيب سيغما ايتيغال 5 صافي. هذا بالنسبه ل 100 بيه. نكملو ليكزارسيس ديالنا. لو نومبر دو سياج باساجير دون لو بيس سيتادير شحال من بلاصه كاينه في البيس. كاينه 80 بلاصه. دونك ملي كنرسمو البيس ديالنا فيه 80 بلاصه صافي. كملوا. لا فاريابل ديالنا هو نومبر دو باساجير يعني اكس هو نومبر دو باساجير كي افيكتي لو فواياج يعني الناس اللي سافروا هو العدد ديال الناس اللي سافروا سويت لا لوا. دونك هاد الفاريابل يسيو واحد لا لوا نورمال. دونك غنخدموا العلاقه ديالنا بلا لوا نورمال صافي. دونك هنايا هو نومبر دو باساجير. دونك الفاريابل ديالنا هو نومبر دو باساجير هو الناس اللي مشاو هو الناس اللي مشاو في البيس. لا كيسيون الاولى شنو كتقول ولا الكيسيون 17 في ليكزامان سي لا كومباني فون 80 بيان. دونك هنايا شنو غيبيعو ماشي 100 بيان غيبيعو 80 بيان. دونك بما انه باعو 80 بيان غتكون عنده لا موين ديالها ويكون عندها لي كارتيب ديالها ما يبقاش نفس لا موين ديال 100 بيان ولا لا. دونك هنايا شنو غنديرو نقدروا نخدموها بالعلاقه الثلاثيه. غنديرو يعني هنايا عندها حتى هي واحد لا موين ديالها جديده عندها واحد لي كارتيب عندها اي كارتيب ديالها جديده نديرو صافي. دونك هنا اشنو غنديرو خصنا نحسبو لا موين ديال 80 بيه وهاد لي كارتيب ديال 80 بيه. شنو عندي 100 بيه كيعطيني تعطيني لي كارتي موين دو 75. انا بغيت 80 بيه شحال غتعطيني نسميوها ام. هاد الام غنحسبو هاد ام هادي يعني لا موين جديده ديال 80 بيه. شنو غنديروها نديرو علاقه ثلاثيه هادي في هادي مقسومه على هادي. دونك 80 مضروبه في 75 مقسومه على 100 غتعطيكم 160. دونك الموين الجديد هو 60. ولي كارتيب كيفاش نحسبوها نفس الطريقه. عندنا 100 كتعطيني 5. دونك بغيت انا 80 شحال غتعطيني واحد لي كارتيب نسميوها سيغما. الا بغيت سيغما جديده هي 80 مضروبه في 5 مقسومه على 100 غتعطيني هي 4. دونك غنجيو حنايا نشوفوا شنو كيقولوا في لي زيكزارسيس. دونك هنايا قال لك هنا كيلي لا بروبابيليتي pour qu'il reste au moins des places vides. Donc هنا قال لك كيلي شنو غنحسبوا يعني لا كيسيون 17 شنو غنحسبوا فيها كيلي لا بروبابيليتي pour que quoi. هادشي اللي درنا هنايا راه متعلق بلا كيسيون 17 صافي. دونك بي probabilité donc نرجعو كيل pour qu'il reste au moins des places vides. دونك عندنا هنايا خص او موان يبقاو عندنا او موان يعني هل 10 الفوق يعني على الاقل 10 الفوق ديال البلايص يكونوا خاويين في البيت. شحال عندنا ديال البلاصه يعني كومبلي هي 80.
وامتى غيكون عندي قل من يعني اكثر من 10 ديال او موان يعني الاكثر الاقل 10 ديال البلايص خاويين ملي غيمشيو فيه قل من 50. دونك بي دو اكس حيت اكس ديالنا شنو هما الناس اللي غيمشيو اكس قل من 70. دونك اون فا كالكولي لا probabilité دو اكس انفيريور ا 70. هنا شنو قال لك لا لوا سويفي سي لا لوا نورمال. دونك بما انه لا لوا نورمال غنخدمو بالتي اللي هو اكس ناقص او دو اكس على سيغما دو اكس. نرجعو دونك شنو غتساوي ليا هي بي دو اكس انفيريور 70 كتساوي هي بي دو اكس ناقص او دو اكس على سيغما دو اكس انفيريور اي شحال 70 ناقص او دو اكس على سيغما دو اكس. بقينا نخدمو هنا ب80 حيت قالك سي لا كومباني فون 80 بيباع غير 80 بي مباش 100 صافي. دونك نكملو عطاتيني هي بي دو هادي خلاص هي تي دونك نديرو بلاصة تي انفيريور اللي غتحسب هادي كاملة عطاتيكم يعني هي 70 او دو اكس غتكون 60 وهنا غتكون 4. دونك عطاتيني هي بي دو تي انفيريور ا 2.5. دونك غنمشي نقلبو عليها في الطابلو حيت عندي انفيريور ما عنديش مشكل. غتعطيكم هنايا هي 0.99388 صافي. دونك هنا ما دونك هنا صيفط دونك لا ريبونس جوست سي دونك لا ريبونس جوست سي كملوا. l'interprétation du résultat شنو هي l'interprétation ديال هذا يعني la probabilité pour que 10 places et plus reste vide هي 99% صافي. دونك هي 99% يعني sur 100 pour que 10 places et plus restent vides dans le bus. نرجع نشوفو هنا شنو كيقول لنا l'interprétation في les interprétations. Il y a 99 chances sur 100 pour qu'il reste à charger des places libres de le bus. La compagnie a intérêt de vendre plus de places. Donc هنا il y a كاينه 99% qu'il reste 10 places. دونك هنا واش الكومباني راه عنده الانتيغي باش يبيع حيت باش ما يبقاوش ليه دوك 10 البلايص خاويين خص يجي يبيع لي بيي ديالو صافي. دونك هنايا هادي الى لي جيست. دونك il est juste la question de montage il est juste. نشوفو شنو تبع il y a 500 يعني chance sur 100 pour qu'il reste achat ديال لي places libres dans le bus. La compagnie n'a pas l'intérêt non il doit vendre. Il y a 99% chance sur 100 pour que le nombre de passagers qui effectuent le voyage soit inférieur. دونك هادي صحيحة علاش نبخو يعني هنا شنو عندنا غير عوض هادي ترجمها لينا قال لينا كاينه 99% sur 100 pour chaque pour que le nombre de passagers effectuent le voyage soit inférieur à 70. donc la probabilité pour que le nombre de voyages inférieur à 70 هي 99%. donc هادي il est juste يعني ça il est juste. donc عندك A aussi la probabilité pour qu'il reste des places libre dans le bus est faible. Là, on a grand, on a 99%. La probabilité qu'il reste 10 places libres dans le bus, il est grand. Donc, la réponse C, la réponse A. D'abord, nous donner les paramètres de la loi normale qui décrit le nombre de passagers. هذا جاوبنا عليه. donc هذا اللي جاوب على هذا السؤال donc ما يلقاش مشكل هنا. donc عندنا 60 و 40. 60 هو لا او دي اكس و 4 هي اللي كارتيب. دونك هذا جاوبنا عليه ديجا بلا ما نعاودو. دونك عندكم لا كيسيون 19. لا كيسيون 19 عندكم هي لا هي ب صافي. دونك نمشيو دابا لا كيسيون 20. لا كيسيون 20 راه نفس الحاجه داكشي اللي درنا اللي فهم داكشي اللي الاول. لا كومباني ديسيد دو فوندر 90. دونك في هاد البلاصه يعني في هاد لا كيسيون ولينا غنبيعو 90 بي. دونك تبدلات عاوتاني العدد ديال لي بي. دونك غيولي موين جديد وغتولي كارتيب جديده. دونك الا غنديرو نفس الطريقه ديال قبيله غنلقاو بان لا موين هو شحال هو 67.5 و لي كارتيب ولا لي كارتيب غنلقاوها هي 4.5 صافي. دونك لا ريبونس جوست هنايا لي بارامتر سون نوفو
هما 57.66 نفس الطريقة اللي طبقنا قبيلة. دونك مالا ما نعاودوها. calculer pour la question précédente la probabilité pour qu'un voyageur ne puisse pas avoir de place dans le bus. يعني خص ما يلقاش بلاصة في البيس. يعني هنا شنو عندنا؟ هي la probabilité question 21. يعني la probabilité pour que اللي جا ما يلقاش البلاصة، يلقى البلاصة يعني البيس عامر. دونك خص يكون العدد ديال لي فواياجور اللي هو اكس، حيت الفاريابل ديالنا هو العدد ديال لي فواياجور اللي مشى، كبر مناش من 80 بلاصة. دونك أكبر من أو يساوي 80. صافي خص يكون فايت لينا 80 سوبيريور ستريكتومون كاع. صافي دونك غنديرو نفس الطريقة ديال لا لوا نورمال، هي بي دو اكس ناقص او دو اكس على سيغما دو اكس سوبيريور 80 ناقص او دو اكس على سيغما دو اكس، اللي هي غتساوي ليا شحال؟ هادي هي تي وهادي هي 80 ناقص 67.5 على 4.5. دونك غتحسبوها لي عاوتاني غتخرج لكم في الاخر هي 0.84 113. تأكدوا لا غتعطيكم هي 0. حسبها بالكالكوليتريس 0.027. دونك هي لا ريبونس. اش غنستنتجو هنا؟ بان لا بروبابيليتي لي فيبل. يعني لا بروبابيليتي باش يكون البيس عامر ما لقات بلاصه اللي ماشي بحال قبيله باش يبقاو 10 ديال البلايص اللي تري زيلفي. دونك هذا هو 27. دونك غنشوفو لانتربريتاسيون واش عندنا ولا لا. دونك هنا لا كيستيون 21 هنا هي لا كيستيون 22. دونك هي لانتربريتاسيون. شنو غنشوفو؟ بان البروبابيليتي il est faible. La probabilité pour qu'elle reste les places libres dans elle est forte, là elle est faible. Le risque qu'un passager ne trouve pas de place est faible puisque انتبهوا معنا puisque la probabilité elle est faible, donc le risque il est très élevé ماشي faible. donc هنا il est forte. donc هنا ماشي le risque faible, le risque il est forte, la probabilité elle est faible. donc un risque passager trouvera pas de place est forte, compagnie ne doit pas vendre plus de 80 بلاصة. donc هنا ici il est هذه هي الصحة حيت عندنا le risque il est faible. La probabilité pour qu'il ne reste aucune place libre dans le bus est faible. La compagnie a intérêt de continuer à vendre les places. Ne doit pas vendre plus de 60 places. On a intérêt parce que la probabilité faible, donc ماشي ما عندوش l'intérêt ما يبيعش بزاف حيت la probabilité faible, le risque il est très élevé. donc la réponse juste هي c'est la question 22. la réponse juste هي C.